لاحظ الفرق بهذا القطعة في استهلاك الكهرباء. يعني ايه؟ يعني في فيديو من قبل شرحت عن طريق الريلي او قطع زي كده وهي كونتاكتور، بعكس اسلاك العداد في التوصيل. فجاءني تعليق من احد الاصدقاء بيقول لي ايه في احد التعليقات. تعال الاول بس نشوف قبل ما انسى. في واحد بعت له صورة زي كده على الخاص وبيقول لي هل العداد ده يستحمل مكيف 2 حصان وربع؟ العداد ده من العدادات القديمة، وكمان ان هو 4 خانات للارقام، فالعداد ده قديم جدا جدا وما يستحملش مكيف 2 حصان وربع، لانه طبعا مش هيستحمل الامبير بتاعه، مش هيستحمل الحصان المكيف الحصان وربع. فيستحسن انك تقدم على عداد جديد اللي هو العداد الذكي، وفي نفس الوقت وانت بتقدم قول لهم انا عندي تكييفات علشان يدولك عداد بامبير عالي. ده بالنسبة للسؤال اللي احد الاصدقاء برضو سأله لي. فخلينا نروح للتعليق اللي كتبه لي احد الاصدقاء. زي ما قلت لكم ان انا عملت فيديو من قبل للقطعة ديتي وكونتاكتور، وعكسنا فيه توصيلة اسلاك العداد وشرحناها بالظبط. وهتلقى الفيديو ده هيجي هنا في البطاقة من الاعلى، هتدوسوا عليه وتشوفوه. فكتب لي احد المعلقين ومتابعين عندي في القناة بيقول لحضرتك انت قسمت الاحمال الكبيرة الى قسمين، هل سوف يتم تشغيلها في نفس اليوم بالتبادل؟ فهذا لن يوفر الكهرباء، لأن العداد يقيس استهلاك الكهرباء تراكمي وليس زيادة الأمبير في نفس الوقت، ولكن هذه الطريقة تحمل عداد من التلف ولا علاقة لها لذلك بتوفير استهلاك الكهرباء. طبعا أنا أحترم التعليق، بس أنا بقول له أخي الفاضل، أنا عملت الفيديو ده ردا عليك، وركز في الشرح في الفيديو السابق، وركز برضو الشرح في الفيديو ده. عند تشغيل جميع الأجهزة في وقت واحد في المنزل، على طول العداد بينطلق من الشريحة الأولى أو الثانية أو الثالثة أو الرابعة إلى الشريحة السابعة. الشريحة السابعة دي عندما عدادك ينطلق إلى الشريحة السابعة فبتزداد تمن الشريحة. لو الشرايح دي بتبدأ من 75 قرش أو جنيه ونص، أقصى ارتفاع للشريحة السابعة ديت هي هتتحاسب عليها. يبقى أنت كده عملت إيه لو شغلت الأجهزة كلها مع بعضها؟ أول حاجة العداد هيكون على الشريحة السابعة، تاني حاجة هتتحاسب على أعلى سعر للشريحة السابعة اللي هي طبعا مرفوع عنها الدعم تماما وبتتعدى 1000 كيلو واط. فاذا الفيديو اللي انا كنت شرحه وحضرتك علقت عليه، الغرض من شرح هذه الفيديو بان الاحمال ما تشتغلش مع بعضها. والدايره اللي انا كنت عاملها في الفيديو ان الاجهزه شغلت جهاز التاني بيفصل، شغلت جهاز اللي بعديه بيفصل، علشان الاجهزه ما تشتغلش مع بعضها، ويكون العداد ثابت على شريحه ثالثه. مثلا اقصى حد ليه يكون على الشريحه الثالثه، ما يكونش او ما ينطش من الثالثه او الثانيه الى الشريحه السابعه. ده هو كان الهدف من الدايره او الفيديو السابق اللي هو قبل ده. وحضراتكم لو ما شفتوش خشوا شوفوه، بس ركزوا في الشرح وركزوا في الدايره علشان تعرفوا ان الغرض من الفيديو الاجهزه ما تشتغلش مع بعضيها. لان انا كنت موصل السخان والمكيف والغسالات الاوتوماتيك والموتور والاجهزه ذات الاحمال العاليه على الدوائر بهذه القطعه اللي هي قطعه الريلي، ومعها طبعا كونتاكتور او اتنين علشان يعملوا تبادل بالاحمال، ما يخليش الاحمال تشتغل مع بعضها، والعداد ما ينطش من الشريحه الثانيه او الثالثه الى الشريحه السابعه، وفي نفس الوقت هتتحاسب على اعلى شريحه واعلى سعر للكهرباء. فانا عاوز اي احد يشوف اي فيديو او يسمعه يركز فيه، ما ياخدش لطش الفيديو العنوان من بره ويطلع يجري ويكتب التعليق. اسمع الفيديو حتى لو هتسمعه مرتين، علشان قبل ما تكتب التعليق
تعرف انت بتكتب ايه، او انا اجاوب عليك بتعليق محدد، وتعليق بيبقى يكون في نفس الفيديو، وانما ما تاخدش هامش الكلام او هامش العنوان او هامش الشرح من الاول وبعد كده تعلق وتقول كذا وكذا وكذا. انت عامل لك دايرة عشان تلاحظ تخفض في استهلاك الكهرباء، العداد ما يطلعش من الشريحة الأولى. حتى أنت لو بتقول العداد أو ده بيخفض، لكن كده كده العداد بيحسب ماشي، العداد هيحسب لك يا سيدي زي أنت بتقول تراكمي أو غيره، لكن في نفس الوقت بدل ما يحسب لك تراكمي زي أنت بتقول، أو بيحسب لك برضو الكيلوهات هي بيحسب لك على جنيه ونص مثلا، أو 105 أو 75 قرش، او على الشريحه اللي انت محدد ليها، خلف ما يحسب لك على 2 جنيه وربع مثلا الشريحه. يبقى العداد لما يحسب لك 500 كيلو على جنيه، مش زي ما يكون 500 كيلو على 2 جنيه وربع. ده الهدف. يبقى انت كده وفرت ايه؟ وفرت في استهلاك او خفض قيمه سعر الشريحه. يعني شوف بقى، ركز الفيديو اهو، خفض في قيمه سعر الشريحه. خلينا انا عامل دايره وخفضت لك مثلا، او ما العد هيبقى هو. طيب ماشي، هل انت لما يبقى العد هو وتتحاسب على جنيه او جنيه وربع للشريحة، ولا لما تتحاسب على الشريحة مثلا اعلى شريحة قيمتها 2 جنيه او 2 جنيه وبعد ارتفاع اسعار الكهرباء؟ هيبقى هناك فرق جامد جدا. الخمسة جنيه، ال 500 كيلو في 2 هيبقى ب 1000 جنيه، انما ال 500 كيلو لو في جنيه هيبقى ب 500 جنيه او 700 جنيه مثلا. هيبقى انت شوف وفرت قد ايه في الاستهلاك. فهناك الفرق بين الشرائح، مش الفرق بين عدد الكيلوهات. ده الغرض من الدائرة، والغرض انك تخفض في استهلاك الشريحة وخلي العداد ثابت دائما على شريحة تانية او تالتة بالكتير او رابعة. انما عشان نروح للسبعة يبقى كده هتدفع الافات في فاتورة الكهرباء. فانا طبعا بحترم جميع المعلقين، سواء تعليقات سلبية او غير سلبية. انا لازم أن احترم الرأي والرأي الاخر، وبالرد لو امكن برد في فيديو زي كده، ما امكنش بحاول بقدر الامكان اني ارد في التعليق. انا برضو هنا ردد اهوتي عليه، على الاخ المحترم في تعليق اهوتي اهو، الرد بتاعي اهوتي هنا تحت، بس طبعا مانيش فاتحه. فانا قلت ادام في مشكلة هو مش مقتنع بيها، لازم اعمل له فيديو واشرح له فيه بالظبط ايه الهدف من هذه الموضوع وايه الهدف من هذه الدائرة. فلو عجبك الفيديو ما تنسوناش باللايك والاعجاب للفيديو، وتشرفنا بالاشتراك في القناة لو مش مشترك. وكان معكم المرجع الاول لشرح وتعليم الكهرباء ابو السعد، فكرة ومعلومة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.